الرحيم، معكم صديق ياسين الرئيس ديال نادي السد الرياضي الساليه الجديده. اليوم كان عندنا واحد الدوري مصغر في مجال كرة القدم اللي كانوا فيه فرق متميزة اللي كنشكرهم بزاف. الفرق اللي كانوا مشاركين معنا اليوم هو الاهلي يونايتد ساليه الجديده، وكان معنا الفريق الثاني اولمبيك ساليه الجديده، اضافه للفريق ضيف الشرف اللي جانا من مدينة تمارة، جمعية صقور التحدي تمارة، إضافة لنادي السد الرياضي ساليه الجديدة هو النادي المنظم لهذا الدوري هذا. احنا اليوم جد سعداء لأننا جمعنا أكبر عدد ديال اللاعبين اللي شاركوا معنا في هذا البلاطو الرياضي والتظاهرة الرياضية، وكنشكروا مجلس سالا اللي عطانا الدعم ديالو ووفر لنا هذا الملعب هذا باش لعبنا اليوم، وان شاء الله. السلام عليكم، انس العكاري اطار جمعية الاهلي. كنبغي نشكر جميع الحاضرين في هذا البلاطو هذا اللي كان اليوم في هذه الصباحية جميلة من جمعية السد الرياضي، اللي الصراحة نظمت واحد التنظيم كان مزيان وعرضت لنا على بزاف ديال الفرق اللي كانوا هنايا وقرابين لنا السنة الجديدة. الحمد لله دازت الامور ودازوا جميع المباريات في روح رياضية عالية. القاعدة الاولى اللي عولنا عليها النهار الاول وهو التكوين، الحمد لله حنا غاديين في واحد الطريق مزيانه. كما شاف الجميع جمعية الاهلي توجت بجميع الفئات ديالها في هذا البلاطو هذا، وكنتمناو ان شاء الله نزيدو نكملوا في هذا العمل هذا، وبالتوفيق ان شاء الله جمعية الاهلي. كنت سميتو محمد زيد نقبو، وانا فرحان بزاف حيت شاركنا في البلاطو الذي نظمه السد السنة الجديدة وربحنا، والحمد لله ربحوا جميع الفئات البلاطو. وانا كنشكر بزاف les coachs ديالي، وباغي والحلم ديالي هو نكون لاعب كرة القدم مشهور وكنلعب في العمالقة اوروبا ونلعب مع المنتخب الوطني. السلام عليكم، اسمي جوار العابدي، انتمي الى فريق اهلي يونايتد. اليوم كان عندنا بلاطو اللي تقدرنا نتفوقوا عليه وربحنا في ال demi-finale 2-0، وتفوقنا باش نوصلوا لل finale، ووصلنا لل finale ودرنا 2-2 ومشينا للبيلانتيات وقدرنا نتفوقوا عليهم، وان شاء الله نكونوا واصلين شي فريق كبير، حيت لان المؤطرين والاطر اللي كيأطرونا كيديروا معنا كثر من طاقتهم، وان شاء الله نكونوا بحال اللاعبين الكبار بحال الزبيري والزهواني. صافي.